الله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين وغوص حب العرب ولغتهم في قلوب المسلمين، والصلاة والسلام على رسوله العربي المبين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا اللغة العربية فإنها من دينكم. التحيات مني إلى رئيس هذه الحفلة المباركة الميمونة ومديرها البارع وحاكمها الهادئ وزملائها المحبين، وأهنئكم بتهنية موعدهم ترحيبا حارا من صميم قلبي وعميق فؤادي على حضوركم الميمون في هذه الحفلة القيمة. أيها الإخوة الفضلاء، إنه يسعدني أن أشكر الله سبحانه وتعالى على إتاحة الفرصة لإلقاء بعض الكلمات المختصرة حول موضوع أهمية اللغة العربية. سأبدأ مستعينا بالله وهو ولي التوفيق. فيا أيها الإخوة، إن اللغة هي طريقة وحيدة منفردة للتعبير عما في سبيل الله، وفي العالم أكثر من 200 لغة، ومن أشهرها اللغة العربية، وهي لغة عالمية، وهي من أفصح اللغات وأوسعها وأشرفها وأعلاها بين اللغة العربية. هي لغة الإسلام والمسلمين، وبها نزل القرآن الكريم. هي من الإسلامية، من التفسير والحديث والفقه وغير ذلك من الفنون الإسلامية، حتى يقال أهمية اللغة العربية، حتى يقال إنها لغة أهمية اللغة العربية لها أهمية عظيمة لا تعد بكلمة ولا تنتهي، وكفى بها مجدا وشرفا لأن الله سبحانه وتعالى اختارها لأشرف كتابه وآخر كتابه وآخر رسوله. في الكون لغة أهمية اللغة العربية، وليس هناك أهلة أحرى بالتعلم والتعليم من اللغة العربية، وليس هناك لغة أنفع بها لأنها مفتاح العلوم القرآن والسنة. فيا أيها الإخوة، إن اللغة العربية ثابتة بالقرآن بآثار الصحابة وأقوال العلماء، كما قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وفي آية أخرى: وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. فهذه الآيات القرآنية تدل على أهمية اللغة العربية وشرفها وكرمها. فيا أيها الإخوة، تفكروا أيضا ماذا قال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. وأقوال العلماء في ذلك فقها بالغا. قال عمر رضي الله تعالى عنه قال: تعلموا اللغة العربية فإنها من دينكم. فيدل ذلك على أن من أراد أن يتفقه في الدين فلا سبيل له إلا تعلموا اللغة العربية. وكذلك قال الشيخ الإمام ابن تيمية رحمه الله: إن اللغة العربية من الدين ومعرفتها حق واجب. فيا أيها الإخوة، وركز بظهور الشمس وتأكد بظهور الحق أهمية اللغة العربية بالآيات المذكورة والآثار المنقولة وأقوال العلماء. فلا بد لنا من تعلم اللغة العربية وإيجاداتها وإتقانها. وما علينا.